أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم رجيم. رجيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم الشيطان الرجيم. شيطان الرجيم من الشيطان الرجيم. من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم والسماء والطارق. والسماء والطارق طارق را को बारीक पढ़े और मारूफ पढ़े, मजबूल से बचे. والسماء والطارق. والسماء والطارق والسماء والطارق. والسماء والطارق وما أدراك ما الطارق. وما أدراك ما الطارق النجم الثاقب. النجم الثاقب إن كل نفس لما عليها حافظ. إن كل نفس لما عليها حافظ إن كل نفس لما عليها حافظ. إن كل نفس لما عليها حافظ فلينظر الإنسان مما خلق. فلينظر الإنسان مما خلق فلينظر الإنسان مما خلق. فلينظر الإنسان مما خلق خلق من ماء دافق. خلق من ماء دافق خلق من ماء دافق. خلق من ماء دافق يخرج من بين الصلب والترائب. يخرج من بين الصلب والترائب
يخرج من بين الصلب والترائب. يخرج من بين الصلب والترائب. إنه على رجعه لقادر. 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 يوم تبلى السرائر. يوم تبلى السرائر. فما له من قوة ولا ناصر. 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 من قوة ولا ناصر. فما له من قوة ولا ناصر. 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 والسماء ذات الرجع. والسماء ذات الرجع. والأرض ذات الصدع. والأرض ذات الصدع. والأرض ذات الصدع. والأرض ذات الصدع. إنه لقول فصل. إنه لقول فصل. إنه لقول فصل. إنه لقول فصل. فصل बारीक है. فصل. क्या है आगे इन्नहुम लक़ौलुन फ़स्ल. وما هو وما هو بالهزل. وما هو بالهزل. إنه لقول فصل. فصل وما هو بالهزل. إنه لقول فصل وما هو بالهزل. إنهم يكيدون كيدا. إنهم يكيدون كيدا. إنهم يكيدون كيدا. إنهم يكيدون كيدا. وأكيد كيدا. وأكيد كيدا.
فمهل الكافرين أمهلهم رويدا. فمهل الكافرين أمهلهم رويدا. हमें आवाज जारी रखे। فمهل فمهل الكافرين فمهل الكافرين أمهلهم رويدا. अच्छा, आवाज किस में जारी रखनी है? हाँ में। हाँ में। فمهل الكافرين أمهلهم رويدا. فمهل الكافرين فمهل الكافرين رويدا. فمهل الكافرين أمهلهم رويدا. أمهلهم رويدا. أمهلهم رويدا. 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 أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. जी। بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. जी। بسم الله الرحمن الرحيم. जी। والسماء والطارق. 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 जी। والطارق. रे को कॉफ में होंठ गोल नहीं होनी चाहिए। मोटे हरूफ का ताल्लुक होंठों के साथ नहीं बल्कि जबान के साथ है। वस्समाइ वत्तारिक। والسماء والطارق. जी। وما أدراك ما الطارق. जी। النجم الثاقب. النجم الثاقب. النجم الثاقب. ثاقب. ثاقب. जी। إن كل نفس لما عليها حافظ. जी। فلينظر الإنسان مما خلق. فلينظر الإنسان مما خلق. فلينظر الإنسان مما خلق. जी। خلق من ماء دافق. خلق خلق من ماء دافق. خلق من ماء دافق. जी।
يخرج من بين الصلب والترائب. يخرج من بين الصلب والترائب. يخرج من بين الصلب والترائب. जी إنه على رجعه لقادر. जी يوم تبلى السرائر. يوم تبلى السرائر. يوم تبلى السرائر. जी فما له من قوة ولا ناصر. नासिर नासिर ناصر. सिर صر. सिर صر. इन فما فما له من قوة ولا नासिर जी فما له من قوة ولا ناصر. नासिर नासिर ناصر. जी والسماء ذات الرجع. जी والأرض ذات الصدع. जी إنه لقول فصل. إنه لقول فصل. إنه لقول فصل. जी وما هو بالهزل. و وما هو وما هو بالهزل. وما هو بالهزل. هزل هزل. जी وما هو بالهزل. जी إنهم يكيدون كيدا. जी وأكيد كيدا. जी فمهل الكافرين أمهلهم رويدا. أمهلهم أمهلهم رويدا. أمهلهم رويدا. रा को मोटा पड़े أمهلهم رويدا رويدا. أمهلهم رويدا.